حبايبي، اليوم جبنا شبس سعدون. اكو نوعية بعد وحدة بس ما لقيناها من ابو المحل، لقيناها ذني بالفيديو، يعني لا نجيبه. خوش، بس خلنا نشوف. اول شي هذا، بسم الله. طبعا شوف شكله من جوا، وحقيقي مو بس اكل. طيب هذا 10 من 10. هذا خلينا نشوفه مثله، هذا خلينا نشوفه مثله بالله. هذا هسه قيمناه 10 من 10، نفسه بس مو نفس الشكل. شوفوا، لأن هذا الطعم الليمون، هذا الطعم الفلفل. هو المنطق عرفته، يعني طعم الليمون. هذا لا مو هذا، 5 من 10. باي باي.